معنا سعد في البداية، hard luck على خسارة مباراة اليوم، مبروك التأهل. بسم الله الرحمن الرحيم. hard luck مثل ما قلت لمنتخبنا، يعني اكو مجريات صارت بداية المباراه، اول دقيقة طرد، اكيد اي فريق ما يقدر يصمد. قدرنا احنا يعني مع هذا الطرد وشفت اتجاهات لاعبين، خروج مهند علي ميمي، عندنا اصابات كثيره، استقبلنا هدف في الدقيقة الاخيرة من الشوط الاول، هدف ثاني خطا، يعني جارينا المنتخب الجزائري اكثر من 90 دقيقة واحنا منقوصين لاعب. الحمد لله والشكر، مبروك لمنتخب الجزائر. احنا اهم شيء ضمن الصعود، عندنا مباراة مهمة مع الاردن ان شاء الله، يعني بعد 3 ايام نعد العدة المباراة ان شاء الله. مطلوب من عندكم يعني الفترة الجاية مطلوب قتال أكثر، شراسة أكثر. اكيد، هو فريقنا يعني مثل ما شفت، يعني احنا نقاتل، لكن من انت تلعب نقص لاعب من الدقيقة الاولى هذا صعب عليك. الحمد لله والشكر، مباراة اعتبرها يعني نتيجة طبيعية يعني باللي طرد اللي صاروا بمجريات المباراة. مبروك الفريق الجزائري، عندنا ان شاء الله مباراة مع منتخب الاردن نقدم كل ما.